مسكين يتقرب باش تمشي له الحجر الاسود. هذه شيله ما شاء الله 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 هيا ما شاء الله. زر ربي كيفاش كرمها ما شاء الله. زر ربي كيفاش كرمها ما شاء الله. كرمها ربي ماشي ما شاء الله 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 ما شاء الله. الحمد لله. لكن عندك إعاقة سبحان الله. كرمها ربي أني ماشي بس. هدي حاجه هدي انا ما شاء الله ما شاء الله. يا رب الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله.